ما نبلش الفيديو بنحب نشكر دانيا محمود من العراق، انت صرت جزء كتير كبير من عائلتنا، انك دايما بتحضر فيديوهاتنا وبتحطي like وتحطي comment. ان شاء الله تنجح بالاختبارات. شكرا دانيا. اليوم عيد ميلاده لخالد، فقررنا اليوم بما انه عيد ميلاده انه يتحكم بديالا وعمار كل اليوم. شو ما بده بيطلب منهم. جاهزين؟ اصلا فينا عشان بكره انا اتحمكت عليهم. انت شو عملتي؟ تحكمت. تحمكتي عليهم؟ انا ما تحكمت. ما انت ما تحكمت، بس ليجي عيد ميلادك، هو لسه مطول عيد ميلادك بس. انا هلا اجى ميلادي اصلا الصيف الجاي. باخر الصيف انت عيد ميلادك، عيد ميلاده لعمر ب 14/9. حصير على وعيد ميلاد خالد 29/4. فيلا اليوم عيد ميلاده يعني. يلا خالد تفضل، شو بدك تحكي فيهم؟ ايدي عم توجعني كثير، عم توجعني من اللعب، بدي اخواتي يعملوا لي اياهم. يلا تفضلوا، يلا بدون نقاش طبعا لازم تعملوا الاشياء. ما تشدوا بابا. عمر ما توجعوا، ما بصير هيك، لازم تعمل منيح. اعطيني انا بالاول. يلا اعملي مساج. ترجع كنت هلا. توشوشوا بابا، بتوشوشوا. طيب بتوشوشوا، شو بدك انت؟ انا بقول لكم قولوا لي شو صار. ما صديان ما قالت لي. قولي قولي لي شو كنت بدك تقولي له؟ قولي لي ما بصير. لا. قلت لهم يتحكموا، نتحكم فيهم، بقول لهم شو ما بدي. يلا. قلت له لكن بدي اقول له لعمر بس خالد يروح من هون نجيب نحطها هون هادي شي وكب وتكب عليه. لما تفتح الباب تكب على راسه. ايوه. يعني بدهم يعملوا فيك مقلب. عقاب ديانا رح خليها تروح تجيب ليمونة حامضة وطلطة. ولا تجيب. انا انا تحت الأرض. يلا كل واحد ياخذ ليمونة، بدك تقطيها، ما تلحسيها. هيك. على فكرة على أسناني. لازم تبلعها. طيب خلينا نشوف، خلينا نشوف، يلا. اقعد. اقعد انت وديالا. ما يدخل عشان عازمكم تقطوها. يلا قضوها قض هيك. ما هي لونها، هي شو تعتبر؟ فرجي. هي ما ندودة أكيد بابا، هي ما فيها شيء. هي وسخة بس. لفها من الجهة الثانية. أيوة. هيك يلا. هي ما هيك، ما لحس هيك، بده قض هيك. أيوة. يلا فرجينا. ما قرطت. نحن يا أبي كلياتنا مع هذه القشرة. مع القشرة بده. شو صار معها؟ كيف طعمها؟ عقاب أشد. طعمها طيبة؟ لا أنا حاسة بدها تكملها. خلص ما بقى تاكلي بابا، ما بقى تاكلي، شاطرة. خلص روح حطيها بالمطبخ، روح. لك طلع عم تكمل. روحي روحي. عشان ديالا. يلا فرجينا عمر، طلع كيف قضيتها ديالا، فرجي، تعي فرجي لعمر. عشان ديالا قطيتها رح اعرف احكيها مرتين من الاشياء اللي بدي اختار لي اياها، مرتين. يلا رح عمر. اخليها تسوي شيء. يلا 1 2. واحد. يلا شد. كيف انا اكلتها؟ لا. يلا فرجينا. بس ما كثير قليلة. شاطر، فرجينا. لازم أرطب. قرط منها صح، قرط. لا معلش، يلا منيح. يلا روحوا، روحوا حطوهم لك طلعوا عم بيكملوهم. خلص روحوا يلا حطوهم بالمطبخ. عمر ديالا. ليكن ليكن ورا الكنباية. والله. يلا. يلا تعالي تعالي. عندكم تاكلوا فلفل. والله. إذا بتجيبوا مليون مشاهدة اكتبوا تعليقات إنه خالد لازم ياكل فليفتين. فليفلتين. فلفلة لونها حمراء، فلفلة لونها. يلا فرجينا سيد عمر، يلا بسم الله، قول بسم الله وكون. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. بابا ما عملنا لك تقرأ الفاتحة، عملنا لك كول. خلص يلا يا عمر، يلا ديالا ديالا خلي، يلا ديالا فرجينا، فرجيني، تعالي قربي قربي لعندي، قربي لعندي شوي، يلا. ممنوع مي، ممنوع تشرب. اوه لك تعالي، وين رايحة؟ راحت ما قدرت. لك تعالي طيب دور عمر. دور عمر ياكله. يلا إلها عقاب. ديالا تعالي فرجيني شو صار فيكي. روحي غسلي ايديكي عن جد، وغسلي ايديكي احسن ما تحطي ايدك بعينك. غسلي لك شو صار معك انت؟ يلا بسم الله. لك تعال، لك لسه ما بتلاحقوا تحطوها بتمكم، تعالوا. والله يا بابا، بابا. نعم. والله. روحي غسلي ايديكي بابا، روحي غسلي ايديكي مشان ما تحطيها هلا بعينك. عندي عقاب هلا حيجوا ترجوني انه خلص خلينا ناكل مرة ثانية الفليفلة. يلا ماشي لنشوف شو صار فيكي. تعالي شوف، تعالي فرجيني شو صار فيكي. حارة؟ نعم تعال تعال عندي. شو صار؟ تعال فرجيني تمك. شوفوا تمه لعمر كيف صار لونه احمر. قوم قوم فرجينا، قوم. بدك تاكل خبزة؟ بتعرف شو تعطيه؟ معلقة سكر، روح حط له، اعطيه معلقة سكر إله ومعلقة سكر لأختها. يلا. لسه ديالا حاسة بالحال. يلا قوم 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 يلا. لأنكم ما بلعتوها طبعا، بدي أعاقبكم هلا خالد. عقاب. عمر وديالا. عمر بده يلبس ثياب ديالا، وديالا بدها تلبس ثياب عمر. أنا بختار لنا الثياب. يلا أنا. طيب لا لا استنوا استنوا، هو بيختار لكم، خليكم انتوا هون. يلا روح جيب لهم خالد انت ثياب. هلا مش جبت لي شو. بدي خليهم يلبسوا. يلا ثياب ديالا. يلا عمر. ثياب عمر. عمر لازم يحط الشكل، ما بصير. يلا عمر يلا يلا. يلا لا أهم شيء هالشكل. يلا. يلا روح روح على الغرفة، وين بدكم تلبسوهم هون؟ يلا. تعال هون هون عمر بهي الغرفة. يلا. طيب يلا انت هنيك وديالا هون، يلا روحي. هي شكلها لديالا لموري. وما فرجينا المنظر يا الله. لا ناقص شكله بابا، شكله. اوه ديالا شو هذا يا عيني، شو هالكحل الحلو هذا، شو هالكحل الحلو، شو هاد؟ ديالا لا بس طلع عمر، يا الله شو بيضحك منظره. هذا مثل الطنطات لما بيلبسوا هيك بيتركوا، بيكونوا لابسين قميص من تحت ولا التنورة. شوف شوف الجمال، شوف الجرابات، التناسق، الألوان. أوه. هلا ما راح تسكر، ما راح تعرف تسكر السحاب، معلش اتركه. شكرا إلك. شوف بابا. دودي دودي طلع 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 دودي ما أحلاها. طيب انت ابعد، خلينا نشوفك من بعيد. ايوه عملنا مشية تعارضات الازياء عمر، يلا هيك بيمشوا عارضات الازياء. روحي فرجينا ديالا كيف بيمشوا عارضات الازياء. يلا امشي هيك، تعالوا لهون، يلا امشي. اوه ما لابسه كولون تحتها. يلا يلا ديالا. يلا.